منذ نشأة السعودية واتحدت أطرافها، والسعوديون يعيشون لحمة وطنية كبيرة وترابطا وثيقا وقوي وصلابة وقوة في التلاحم، ودائما هممهم عالية. هذا ما جعل ولي العهد صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان يشبه الشعب السعودي بقوته وصلابته وهمته كجبال الطويق الشامخة العريقة. لدينا جبل دائما نضرب فيه المثل اسمه جبل طويق. لدى السعوديين همة مثل هذا الجبل، همة السعوديين لن تنكسر إذا نهد هذا الجبل وتساوى بالأرض. صنع السعوديين بهمتهم وقوة إرادتهم أمجادهم وبلادهم، وتميزوا في الكثير من المجالات. لذلك جاء شعار مهرجان الملك عبد العزيز للإبل في نسخته السابعة همة طويق، التي تحكي قوة وهمة السعوديين وصلابة وشموخ جبل طويق وقوة وصبر الإبل في ظل الظروف التاريخية في الجزيرة العربية. فطويق هامة والسعودي قوة والإبل صبر. قايد وشعب همته هامة طويق، وعدى على نجم الجدي والثريا، لا تحسدونه يا عمو المخالي.